صارحني باش يمشي بالمازوت ولا بال essence؟ بنو. ها؟ تمشي بتبنو بالحشيش. ايوه، قلت لك ال permis. Permis ما عندي، بطاقة تعريف الدار. Permis ما تمشي بلا permis، كيفاش هايش نركب عليه وتمشي بال permis؟ Frein شد ولا؟ ال frein. Frein شنو؟ عندها frein هي؟ شنو ما كاكا من غير فرانات؟ ما انا نمشي عندها frein. مخالفة. قداش عمره الساعة هو؟ انا ولد انا ولد ولا شارعني 14 15 سنه. Bon, année série 34، ها؟ ايوا، série 34 تمشي. به به، اش سيدي علامة تو عايش؟ حمزه حمار. زيد ثبت مليح. ايه، حمار. تقرا بالعربي؟ لازم تفرمع، لازم تفرمع عايشك. ايش سمع؟ لازم تفرمع. خليك، رد كل، رد كل، رد كل، رد كل، رد كل، رد كل. Yes، هاي سيدي، شنو اللي فيها البلاكه؟ شنو اللي فيها يا عايش بابا يهديك ربي؟ يا حمار. هي ممنوع شنو هي؟ أما هي. ايوه به، وانا الحس نتاعو ها مازلت كي هبطت، فهمتني ولا؟ من السياره قاعد نراقب تو ثلاثه خلفناه، فهمتني على الشيء هذا، والحس نتاعو فهمتني باش يزنزن ولدي بالنهيق نتاعو والشيخ. لا لا لا، هذه انت ما تنهدش. شنو؟ انت ما تنهدش. ما الحس اللي يسمع فيه نتاع الشيخ ها؟ انا هذه انت ما تنهدش. شوف الكياس فارغ، ما فيه كان انا. ما تنهدش. ها؟ لا، انت ما تنهدش. بالله. كانت كيف تولد اذا ولدت وتغيب على ولدها مثلا مشوار وتظل محينه بالحليب. مالا كان تولد قبيل. شنو كان تولد؟ ها مالا النهيق ولا الشيخ منين جات راه؟ ما نهجتش. اعطيني عيشك. غادي ما عنديش ورق. كيفاش نعطيه بهيم عنده وريق؟ شنو؟ كيفاش حمار عنده وريق؟ هكاك شريته مسروق. هكاك شريه من السوق. مسروقة؟ لا لا ولدي، وليش مسروق؟ كيف ما خيطوش؟ مقيد وممكس ومريق. اعطيني. هي مشيت ورقة خذيت، مش خليها عندي نخملها. لا، اعطيني l'assurance. انا assurance نسوق حتى نمشي هودي، نمشي حتى في ال pièce العربي. كيفاش؟ نمشي في ال pièce العربي. اعطيني permis. أبغى يسوقوا في ال permis. اعطيني رخصة. في هذه. في صارت نحن. اعطيني عايش في رخصة السياقة. اللهم صل على النبي العشية. هذا شنو؟ هذا حشاك بهيم. بارك الله فيك، بهيم حشاك من الصوت. فماش بهيم، فماش بهيم يتجول وحده في الكياسات. ما فهمت. بارك الله فيك. هاني مولاي. صحيح. هاني معاه يا مولاي. هاي. اي مروح بيا، كنت تخدم عليه ومروح بيا. والمولى هذا البني ادم هل تراه كيما ما يعرفش يسوق، ما ينجمش يتصرف فيها الدابه هذه ويحترم اشارات المرور ويحترم. ها عندي حشاك نقوط ومريقل وكل شيء، ها هو ال permis نتاعو. اعطيني ال permis. ليش نفهمك؟ صلي على النبي عايش عمي. اعطيني رخصة السياقة. أو عندي رخصة سياقة البيت. هذه مخالفة ساعة خطيرة. 8 دينارات و200. ها؟ 8 دينارات و200. سيدي بالله العظيم لا سمعت انا جنب. تراتيب جديدة بالنسبة للدواب، لازم تحترم إشارات المرور، ثم بلايك، عندك كيما البلاكة هذيك اللي تستنى فيك هكا غاديكا باش l'essence ولا ما عزيري جمال. يا ولدي اللهم صل على النبي، بهيمي يمشي ب l'essence، يمشي بطرف قرط وطرف تبن. شنو هي البلاكة هذيك؟ قولها لي ترى. حذير الجبل هذا هي جمل هي هذا. L'essence ولا مازوت قلت لك؟ ودي اللهم صل على النبي، بهيمي يمشي ب l'essence بمازوت. مش كخرني. يعيشك هذيك. والله مش كخرني بالحق. اعطيني البلاكة هذيك شنو هي بالضبط؟ ندري عليه ما نعرفش نحن. ب essence ولا مازوت؟ ما نعرفش. بربي. والله. كيفاش تعطل فيها هكايا بتعطيل باهي؟ هي مش تسوق بمازوت هي. نخدم في خدمتي، اعذرني انا. ربي يعينك، لان بهيم تسوق بمازوت. انا فهمت. وين صارت هذه؟ ها؟ حتى في امريكا ما فهمناش. مالا شعير. ها؟ شعير. شعير يعطيك الصحة وشوية بن. بارك الله فيك. مش خاسر انت. ما خاسر شيء. انا قلت لك من الاول. مخلف. ما تعملش قروله نخاله، ما كلش نخاله. اللي خلقه ربي يتفهم. والقرب. قرب. فول. وشعير فول. الناس كلها. انا mélange. شنو mélange؟ Mélange مخلط. Mélange. ياكل مخلط. هذا يتسمى mélange. عايش خويا يهديك ربي. ما فهمتهاش. حسب التراتيب نتاع الاحمره يتسمى العلفه نتاعو mélange. كي يسالوك يقول لك باش يمشي مازوت ولا essence من غير ما تنرفز. طرف تبن وطرف قرط وقص. ما تقولش هكا يا عايش. عايش ما نتنظمت الامور. قول mélange. قول لي mélange. ودي ينوب عليك. باهي يهديك ربي عايش خويا. يعيش عمي. احترمني. ونحترمك. فوق الطاقة. واحنا كل مصلحتكم راه. من طرف الامن محترم على الراس والعين. بارك الله فيك. متفاهمين فيها. يهديك ربي. قداش من زايله؟ عندي زايله واحده. باهي. بهيم واحد. والقوه نتاعو؟ ندري عليها هاي. كي تخرج première انت ايش تحس في هذا يخرج première. اي. عليك بل. باهي، اعمل لي démarrage américain، راح نشوف، اعمل لي démarrage américain ما خاف. في امريكا. يعيشك هذه. يا ولدي نمدى هكا ور قدم يمشي على روحه. هاي لا لا لا، اري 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 عشكو اري اري وينو حذاء به؟ اللهم صل على النبي. تو ايام الامان. عندي سيارة انايا. شو؟ اخي مش يطيحني ما نتقدر نهبط، لا طويل، نهبط رجلي نجم نتركز على القاع، كي طيحني نجم نعمل لك شيء في القاع بالضبط. طب هكا. والله هكا. انا باش نتلز بصراحة تامة باش نوقفوا لك البهيم تو، باش نركب له كلبشات. عليك بل. والله. وين مش يجوا الكلبشات؟ نعم. ليه؟ هذيك حتنيتك، هذيك حتنيتك. يا محمد يا استنى، كله كان يروحني على. لا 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 لا، عايش قلت من فضلك، من فضلك. يا ولدي هات البهيم فوق يا ولدي هات تبرك فيه خويا يا ولدي. اعطيني bloqueuse dix هات. انا bloqueuse يا مصلي على النبي، اسمع. اعطيني bloqueuse dix. نتكلم فيك. يعيش. عايش ولد عمي. يهديك. ما نضطروش. خليني نخدم، خليني ما تستعملش معايا. يا ولدي مش نستعمل في امن. يعيش، اعطيني bloqueuse dix، bloqueuse dix يعيش. تو انا كنت نحكي معك بالسياسة، لزيتني باش نركب لك sabot. sabot للبهيم؟ اي نعم. عليك بالله. وين راقد انت؟ بربي وين راقد؟ وين هو رجالي؟ بعثنا لكم في ولا نوعي فيكم الحق على طريق. الحوادث هذوك يا اخي، انا عندي كرهبه يا ولدي، ما عنديش كرهبه. يعيشك من فضلك، اعطيني bloqueuse dix، اعطيني bloqueuse، c'est pas possible. هذيك حتنيك وكبلت وكل شيء. نعم. استعملت sabot. وسع بالك وتفهمني مليح، كله في صالحك، راهو اللي نعملوا فيه ذا الكل في صالحك. تو بك ما يقعد حاز وكله في منين جاها صار. وكان تعدى مواطن وخفيف عليه لو ضربته وخرجت المخ نتاعو، فهمت؟ باش نضرب وزحمه اخي، عندي كواتي نجري بيا، باش عندي باش نضرب. نعم. باش عندي باش نضرب. لو فرضنا ساطلة. ما انا فردوش، ما تتفرجش خلاص، ما تجيش الفرده. قص عليك ما تجيش frein. يا ولدي كيفاش frein؟ وش يحدث هكا، يحدث وش يحدث الريم كيفاش frein؟ هكا ايش هكا فيك. هكا هو بعدي وش خاطر نتدلع احنا عايشين. عايش ما وقفش تضرب الناس. لا ما يضرب حتى واحد. بلاش. والله. يا ولدي نوب عليك، يرحم والدي. لا سامحني. يرحم والدي. عندك منبه صوتي؟ جاوبني، عندك منبه صوتي؟ عملوا منبه صوتي. ينهقفوا. لا ينهقفوا. ها؟ ركب منبه صوتي يا اخي، ركب منبه صوتي. ودي رب سجل الحرس بالحق. كلم فيه. تو هذيك حديتك. عندك منبه صوتي، عندك منبه صوتي، عندك منبه صوتي. رباط وهو كمل ربطني هنا وقص. حشاك حشكوني. مالك كيفاش؟ كل حاجة في طريقها. اخي بيهم تو. جاوبني جاوبني. عايش. تو هاز سكارة بن، هاني نجاوب فيك، هاز سكارة بن. عندكش منبه صوتي؟ كنت نخدم. عندكش منبه صوتي؟ هي وين تعمل منبه صوتي؟ بقى ينهق ولا ما ينهقش؟ ينهق بلا حرام، كي يجي ينهق. يقلبها بالنهيق. يقلب. بالله. والله يقلبها، يخليها ويجلها. عليا بل. بثنية. اخ صبر. شنو البلاك هذا؟ ممنوع النهيق. تعمل له كيفاش؟ اسيدي مخالفته كيفاش؟ مانيش فضلك يا عايش شوية. لا مش عندي فيك، يقول ايه بدك معاك؟ طيب فهم. اخي تعرفني ولا نعرف؟ طيب فهم، قلت لي ينهق ياسر. ينهق بالهم. وهذيك شنو هي؟ ممنوع التنهيق. ممنوع؟ ما ندريش. احسن، تو وليت ما تدريش. ممنوع التنهيق. هاني نعرف. تحس الحلال كيفاش؟ نعرف. بقينا سيبني خل نروح ينوب عليك. يا ولدي راني من كفري يعيش. يعيشك. بتحب نرجع للمركز؟ خلينا نرجع. والله بالحق باختصار. باهي ارجع لي العشية. ارجع لي العشية. وكيش السيد؟ خلي غادي كل شيء ونزلت حلها. عليك بل. يخوضوه تو نرجع للمركز وقت تبعث. اقعد غادي حيش. هي كيفاش؟ اعطيني ال permis. يا ولدي ما عندي شيء، حتى بطاقة تعريف نتاع عيني ما عنديش. اعطيني البطاقة الرمادية مع الرمادية للموتور، انا عندي موتور. يا ولدي لا موتور لا بسكليت. بهيم بحواف. عليك بل. بارك الله. شوف الفروج كيفاش. هبط وين مش سيب مش نخلص. هذا مش ولا حرام لا خلصت فرنك. يا تو خلص عليك ليه؟ تو هكايا حبت. جيب لي توصيل يعيشك، جيب لي توصيل باش نجم نحل. عليك بل. والله. الجميع خذوه واني مروح. بس طبعا. شنو؟ خذوه واني مروح. لا لا تخلصني يعيشك. ليش خلص؟ ما نفكوش تاع المواطنين. شنو؟ احنا نعاون المواطنين ونرشدوا المواطنين، ما نفكوش تاع المواطنين. ما فكيتولي تو. ما فكيتوليش. عندي بكي. مخالف يا اخي. شنو هو المخالف؟ خلص المخالف. فك عليا. لا كان فاتك بارك الله. ولا يا سمك ربي يا مر من غير رخصه، ما عندوش ما عندكش رخصه لازم تتعب برميه. لا هو دي يجيب رخصه التكنولوجيا، ديني يجيب رخصه. وين صارت هذه؟ انت تخلص تو. لا في السياد، لا في امريكا، لا في فرنسا، لا في بلد. في تونس مش نعملوا بهم، نعملوا بها رخصه. لا تكسبوا قص بعض. والله ما عاد نكسبوا. احنا يا اخي نحبوا الامور تبدا واضحة ومنظمة. اخويا احنا نرجع الحرس. نعم؟ نرجع الحرس. وانا ايش قاعد نعمل انا؟ اصلي كرتونة؟ واللي قدامك مش شنو تو؟ سيدي ماك عاون امن. اي نعم سيدي. نعم. مسؤول على الدواب انا. مش خلص مش خلص. خليني ال permis برا مش خلص المركز. انا permis. اعطيني ال permis وبرا خلص المركز. يا ولدي ما يكتب شيء. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. سكت سكت. هاو ساكت واحد ما يتفزش. نحطوا عن بس بلادك حبيتك. سكت الموتور. سكت الموتور يا شوي ليش فن؟ اعطيني المثلث هات. ها ولدي ما عندي حد شيء عندي. هات حزام الامان. ها هو حزام، ها محزم البارد على ما نطيحش لك. شو مانيش نضحك يا عايش، خليني نخدم على الله يهنيك. تعدى تعدى يا عايشك، تعدى. نكلم فيك تعدى كلمتين يا عايش. اعطيني المثلث. يا ولدي نعرف نحترمك على الراس وعلى العين، مرحبا بكل. طيب يا اخي طيبني نوب عليك، خبرية نعمل له واحد. تو كيف تطيح en panne اش تعمل انت؟ en panne ما يطيحش en panne، كان طاح en panne راهو مش يموت، راهو فغم سايي كبر شرف مش يموت. تحط له مثلث كيف توفى ولا؟ هودي لا نحط له شيء، يهز اللوح بالواد وقص بعض، مباشر هو مش نوح. عندك مشكلة مع البيئة تو، هاك تعرف به. يا ولدي في الواد، في الواد عندنا واد غادي الواد ماهوش بيئة؟ نعرف، براس والديك بهيمة ذاك حتنيتك. بهيمة يتسكر بسابوه. ها؟ بهيمة يتسكر بسابوه. شنو؟ بهيمة يتسكروه بسابوه. انا باهي بالله. انا باش. باهي باهي. يقول هذه. تو نتفاهموا ما يصيرش. عظيم بالله من غدوه ما نصبح نشكي والله. والله. وسيلة نقل هو البهيم ولا لا؟ يا ولدي وسيلة نقل لا ينام مش حتى واحد. يا حمبو. يهز بيا ويرجع. كيف يخالفك الوسيلة بس نبلوكيوها. ما بصبوه. مالا les amortisseurs نتاعك طايحين. شنو هو les amortisseurs؟ les amortisseurs طايحين ياسر، هذه مخالفة أخرى. شنو هو les amortisseurs نتاعو؟ شنو هو فهموا لي بالعربي. يعني التراث بتاع البهيم معناها. ها ولدي حوافر وهاني لاباس عليه. سنة ساعة إذا باش نعملوا sabot آخر راه. تولي double خطية راه، مرتين والله. خطيه مرتين. خطيه مرتين. بهيمة خطة مرتين. أي برا خلص جاي. باش نخلص. برا خلص صاري توا. صلي على النبي نوب عليك. هاي هاتوا نرجع. كلم فيه. شنو؟ صلي على النبي. ما تمسش ما تخلي برا امشي خلص في جنة. لا لا. هاي. اسمع يعيشك من فضلك ما نحبش التدخلات. هو شنو انا نخلص؟ لا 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 ما نحبش التدخلات، انا نخدم خدمتي مريض يعيشك. نحب التدخلات. اسمع تحضر رانا خيان. لا اله الا كان خيان بهيم تركب لي صباط. اعذرني اعذرني انا مأمور. بهيم تركب لي صباط.